السلام عليكم خوتي، واش راكم؟ لاباس؟ بخير؟ كاع الشعب الجزائري، شوفوا وين رانا، في هذه البلاصة الشابة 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 بزاف بزاف اللي جاية في الحراش واسمها بريزدو، انا نعرفها هكذايا. اليوم عندنا حفل كبير مع من؟ مع مؤسسة فنون وثقافه. دوك نروحوا من برا راح تشوفوا، ها شوفوا الان عندنا معنا هذه الشابة، هذه الصغيرة هذه. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. واش راكي؟ الحمد لله. لاباس؟ الحمد لله. الحمد لله يا ربي. واش قولي لنا اليوم، باليوم هذا الجميل تاع اول يوم في 2025 26، يا يما نسيت الله غير حالة، ديري واحدة ديري واحدة. والدراسة مليحه؟ الحمد لله. لازم تفرحي الاب تاعك، ها؟ إن شاء الله. وقولي، تحبي باباك ولا ما تحبيش؟ بزاف. السلام عليكم. السلام عليكم. واش راكي؟ لاباس. لاباس؟ ايوه. قولي، علاش جيتي اليوم؟ علاش جيتي اليوم؟ باش نشوف. واش تشوفي؟ تشوفيني انا؟ اعطينا كلمة باش نتفاعلوا بها. بس حاجة مليحة خويا، ان شاء الله دائما هكا les vacances، وعام ان شاء الله يدخل علينا عام بالخير والربح ان شاء الله. ان شاء الله، بارك الله فيك. هكذا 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 هكذا، ديروا ديروا ديروا، oui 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 oui، voilà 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 voilà. كلمة على اليوم هذا تاع 2026، كلمة واحدة. نتمنى ان شاء الله يكون سعيد للجميع ان شاء الله. إن شاء الله، إن شاء الله. وان شاء الله ويفرحوا الدراري ان شاء الله. بارك الله فيك سيداتي، يعطيك الصحة، بارك الله فيك. ما تقطعوش، مؤسسة فنون الثقافة يعطيكم الصحة وبارك الله فيكم. أيوة. سلام. Très bien. السلام عليكم، معكم السيد احمد مراد، membre du groupe براعم توكس. كما راكم تشوفوا، اليوم رانا في la Prise d'Eau في الحراش. درنا اليوم un petit spectacle. الله يبارك، كان كاين جمهور متفاعل، الله يبارك ما شاء الله. ونعطيكم rendez-vous غدوه ان شاء الله في سابلات، و après-demain ان شاء الله le 3 ان شاء الله في le parc zoologique تاع بن عكنون. مرحبا بكم كامل، soyez nombreux.